فضيلة الشيخ وفقكم الله، هذا سائل من خارج هذه البلاد يقول: إن والدي ذكر أن الصوفية لم يخرجوا من الإسلام، بل هم مسلمون لا محالة، وتصوفهم لله وفي الله. سؤاله: ما معنى الصوفية وما حكمهم؟ الصوفية في الأصل هي الاجتهاد في العبادة، الاجتهاد في العبادة هذا أصلها، ولكنها زادت بعد ذلك ووصلت إلى الإلحاد، وصلت إلى الشرك، لأن أصل البدعة ما في خير، أصل البدعة ما في خير. فلما كان أصل التصوف مبتدعا أنتج هذه الأشياء. ليس المتصوفة على حد سواء، ما قلنا أن كل المتصوفة كفار، لا، لكن نقول أن التصوف أصله مبتدع، والابتداع يتطور، لأن الابتداع من الشيطان يدعو إليه فيطورهم شيئا فشيئا. هذا الذي حصل للصوفية. متقدموهم عباد مثل بشر الحافي والفضيل بن عياض، هذا عباد مشهورون، وإن كان يعني اجتهادهم في العبادة والتقشف لا يوافقون عليه. والأصل أن الإنسان يكون على السنة، معتدل على السنة، فهم مع خوفهم ومع عبادتهم هم سلموا من هذه الأشياء. لكن اللي جاء بعدهم، لأن البدعة تتطور. الله جل وعلا يقول: ولا تتبعوا خطوات الشيطان، الشيطان يخطو ببني آدم شيئا فشيئا. شو سوى بقوم نوح؟ جاءهم ولما رآهم يبكون على الصالحين والعلماء الذين ماتوا قال لهم: صوروا صورهم من أجل أن تنشطوا على العبادة. إذا رأيتم صورهم علقوها من أجل أن تنشطوا على العبادة. طيب، صوروها وعلقوها، لكن هذا الجيل فيه علماء ما تمكن الشيطان من نقلهم إلى الشرك، لأن فيهم علماء، لكن فعلوا شيئا غير مشروع، وهو تعليق الصور. والشيطان له مقصد، ما هو مقصده هالجيل، مقصده هالجيل اللي يأتون. أسس البدعة، فلما مات العلماء ومات هذا الجيل جاء إلى المتأخرين وقال: إن آباءكم ما نصبوا هذه الصور إلا ليعبدوها، وبها كانوا يسقون المطر، فعبدوها من دون الله فأشركوا بالله. أول شرك حدث في الأرض هو هذا. نعم.